الله، السلام عليكم شباب. بلابل شباب مال ديالى خانقين، طيور كلش حلوة، صحتهن خير من الله، سامعات طور حلو، صار لهن يومين عندي، سامعات طور كلش حلو. سعر التك 25,000، مو الإيراني المستورد شباب، طيور مال ديالى عراقي، طيور حلوة نظافة، استوني زاقهن وشبعانات، وهاي صحتهن قدامكم. سعر التك 25,000، مكاني بغداد الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي شباب راح اخليكم اياه بالوصف، اللي يحب يشتري منهن يتصل علي وما نقصر وياه. والطيور نبيعهم ضمان الصحة شباب، لا مسوف لا التهاب امعاء لا اسهال، طير ناشف جاهز وحتى مسمع، ولو هو مو هواي مسمع بس انت تاخذه تكمل عليه.